حشدهم كافر ومؤمن حشدنا بطار ولد المرجعية وعقارة بالحشد ندارم عقارة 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 بالحشد ندارم وبقارة بالحشد ندارم بقارة بالحشد ندارم وعقارة بالحشد ندارم بقارة بالحشد ندارم حشد ندارم بقارة بالحشد ندارم بقارة بالحشد ندارم عيشوا مع الصح بالساحل تريد نخوة وفزع بجاري بالساحل تريد نخوة وفزع بجاري ونموت كلنا ولا مرضين بجاري من نسل حيدر علي نصار بجاري جدنا الحسين وعلى دين النبي داعيك وداعيك ربي رحمتك بالحشر داعيك يا صاحب ان كان تسأل على داعيك على دار الفخر داعيك بجاري على دار الفخر داعيك بجاري اني مصدق لا حالكم يبارك بكم حياكم الله حيا الله الحضور جميعا حيا الله الحضور حيا الله الحضور حيا الله الحضور جميعا ننقذ بس بعد العشاء النيدي على الخد اجت افكار هاجس حاولت تصدق امس بعد العشاء النيدي على الخد اجت افكار هاجس حاولت تصدق شنسيل دافي دفق وانتكدب اندم عنه وعذر لا عذر خد تعالوا شوف يوم جرى من هد وش يمنع هدير البحر من هد أجر عنات وين اليوم عليهم حد يا حد اللي أبد ما ينعرف حد اللي شم جرح ردت بضماد لفه وشد حلق حوت الجرح ما تقل شي شده جرح سنين نايم ما حسبهن على التطبير الليالي بعوز ما عده هاجم فرد مرة وباب فكر انسد إذا صرصر الريح الباب شو يسده عتب ويا الوقت لو على راح وصد يا لاه سنين عمر راح شي يرده انا ادري البحر وجاته جزر ومد جزر بي البحر ما عودت مد ريع قدر ذا تكشنت ويا سد ابشر لا تخاف واني لك سده اجا شايل معاه والواجه الانحط مسحاتك بظهري وتبرد بحدها ما ليش خايف ها ما ليش خايف ما لك ند تطعن صاحبك وتحاضن بنفسك اكوادم بيوم العيد للها تمد تعضيدك بعد ما خلصت الند واكوادم تكيف من عليها تمد ايدك وتعرف ايش تطلع وش فرق بين اللي يهدلك يوم صار الهد قبل ما صحت باسمه وصاح لش حده وفرق بين اللي يجيك وشال بيد الود اجوية الخصم متعني بالهد كثير اشكال شايف ما لهن عد بس انا الوحش والشيل ما عده اعد الصاحب يوقف رمح بالحد اعد الصاحب اللي يوقف رمح بالحد لجل عينك يجيب العدد والعده لجل عينك يجيب العدد والعده اعرف من اصاحب من وصادق اعرف من اصاحب من وصادق امين واضح وصافي وصادق موصي من زبر ماهي وصادق ببساط الموت وانت توصي بيه
ابكي ومو دمع صب لك صب العين، ابكي ومو دمع صب لك اصب عين، واصب مو زاد لليوم اصب عين، افرح وابتشر والله واصب عين اطقه لو تمر خاطر علي. تحية